هذا المقص الرفيس وما يقصش، تديه لك امك ما قاعدش تخدم به. تقول الأسطورة بأن الحمراء تمحي القلم رصاص والزرقاء تمحي ستيلو، وهي ما تمحي ستيلو ما والو، تجي تمحي ستيلو تقعر لك الورقة، تمحي لك الذنوب وما تمحي لك ستيلو. هذه المبرات الأسطورية تدخل فيها القلم رصاص، تجي تبريه تتبرى المبرات وينقرد القلم رصاص. و des fois كنا نديروها سبه باش نروحو نوقفو عن سلة المهملات. المسطرة الأسطورية كاع كنا نسطرو بها، جهة بالسنتيمتر وجهة الزوجة باش الله أعلم. هذا ستيلو كاع كسبناه ومكاش فينا اللي ما سياش يخرجهم كاع في ضربة واحدة. المئزر الأسطوري هذا تلبسه تحس روحك معلم، المسؤولية قضبناها من اللي كنا صغار. هنا سأسكت كثيرا بدون تعليق. آي آي آي. هادو ستيلوات anti-stress. هذه لوحة تاع الطباشور وهذه ممساحة تاع الطباشور. المعلمة كنت تقول لها روحوا نفضوها برا، تنفضها شريكي تتعمر غبار، الحساسية قضبتنا غير منها. أوه الألوان المائية هادو تستعملهم غير الخطرة الأولى ومن بعد يتمرمدوا ويطيروا لك كاع وتبقى غير هذيك الحفرة.